Étiquetage obligatoire. البارح لازم الكل نتاع اليوم نشدوا بهم هذوما. اي هذا congélateur هو. اي. ما حد وقتاش هذا هذا شويه بها direct madame. شويه. هذا congelé. هذا congelé chef. وقتاش هذا congelé وقتاش كونجلتي هذا؟ بال date عندنا date عندنا date عندنا date. عندك hygiène لدى hygiène. اي عندي الورقه. شكون جا من الوجدات يقولوا يتليف. كل الوجدات الكل يتليف. راني في الكوجينه جات الكوجينه. على ال date نتاع الوحدين هذا. على ال date على ال date. منين جانا؟ عطيني نجيب لك الفاتوره نتاعهم بالفاتوره. لا لا بالفاتوره. اي date de congélation. date de congélation تعود ممنوعه باش تعمل congélation ممنوعه. احنا نتسامحوا à la rigueur ما تفوتش 3 4 ايام ما هكا ما تجيش. ما ثم DLC madame. اي ticket ticket ما فماش ticket احجز ماهوش فما صحه مواطنين. هذه شنو هي؟ هذه شنو هي؟ لحم مفروم هكا وقتاش لحم مفروم؟ لحم مفروم ما يتكنجلش، لحم مفروم يحلى. لحظة بركة بالله مش ثبت لي روحك عاد. زيت جديد معاها. اي زيت جديد ما تدفعش على حاجة. ما نحن عندنا كيما نقولوا نحن programme جديد. ما date على حتى شيء، حتى شيء. يجونا بال facture madame congelée. عندي facture نتاع فرق. خليوا لهم l'emballage نتاعهم. تحطوا في l'emballage. L'emballage عليه. اما انت تنحيها هكاك ما تعرفش. واضح واضح. هذه هي الخوف. الوجدات كل كلام. شنو هما ذوما؟ هذا الشيف هذا احنا بركه الشيف. اجي معي اجي معي. لازانيا congelée ممنوع، حزتهم الطبيبه ممنوعه، الطبيبه خاطر ممنوعه. Congelé. شو مصيرهم هذوما تو؟ ثلاثة. ثلاثة على عين المكان. هاي مدام حياة. فيها date ولا لا؟ شو سلام؟ ها؟ هي principe تتكنجل هي؟ ما تتكنجل. ما تتكنجلش. Déjà تحتها حاجة. تحتها couche هاي. بالله شنو هذا سامح؟ تحت نهاية الشيء. جيب سكين. وين لقيتو مدام هذا؟ وين هذاك؟ وين لقيتو هذا؟ Moisissure فيها مخزن. ترى؟ جيب سكين. ترى؟ جيب خلي عندك. لا مش الشيف شكون؟ مش عارف شيء. عندنا شكون شيف؟ عندنا شيف شكون؟ شوف كريم شنو هي. الفصل شنو هذاك؟ هاي الشيف. منو الشيف؟ هذايا fond تاع الدجاج واللحم، كي نعملوا fond كان نخدموا بيه نطيبوا بيه، يعني نعملوا fond وحدنا نحن لهنا. وحدكم عملتوه كنجلتوه وحدكم. وتكنجلوها. لا ذاك ال graisse نتاع الشحم نحيوه من بعد من فوق ونستعملوا كان الماء. نحيها تنجم نمس سامحني ال graisse من فوق ويقعد نحن كي يبرد يولي الماء مولود دريت هو يابس ما نجمش نحيها. نحو نحن ال graisse يقعد الماء فوق. حلو. ما هو اللحم مادام اللحم يولي لونه marron بطبيعته. لا مش لا graisse هذاك نتاع اللحم. صحي ولا لا؟ تكلم مادام. هاني نشوف ليه ماهوش صحي. اللحم معناها هذا هذا اللحم هذا هذاك الفوق نتاع اللحم. التاريخ هذه من بعد يتكلي هذا؟ لا هذه ما نعرفيش الحق، ما عندي حتى فكرة عليها. لا donc انت يا مدام اول حاجة السطل هذا ما عادش نستعملوه لحتى شيء. À la rigueur تغسل فيه lingettes هكا هو. Donc هذا شوف هذاك شنو شوف هذا الماء هذه الانية اللي حاطه فيها اتلاف خاطر غير صحي. مكنجلوا البلاستيك. الله يبارك. هذا واحد escalope congelée ما عليه حتى شيء. ما عليه حتى شيء لان تلاف. هز يا عبد الكريم هذا اللي ما عليه حتى الضغط. نقصونا شوية من ال congelé مان. وين هو ال gérant؟ مربي الوسخ هذا المرة الجاية ينحيه الكل هذا ما يخليه حتى شيء. شوف المنظر. لا اعطينا هو اسمعني بربي مدام يا مدام. بربي لحظة. اعطينا sachet poubelle كبيرة. يا نجوى sac poubelle عايشه اختي. Sac poubelle بيسا بيسا هات sac poubelle. ما نجمش. يا congelé. لا في المكسيك تحجزها بال. لا ما جوش يعملوا. ولا فرع المكان. لا ما تتلفش. لا واحد. لا واحد كله. باش تتلفها عندي نعطيك سكين قد ما تدخلش. كنجلة. محمد فروخ. شنو نعمل؟ شنو الحل؟ عدمهم. نحط عليهم جافيل. عدمهم مدام، عدمهم على عين المكان. 3 4 6 عدمهم. جافيل باش يخلوا لك الصحافي نتاعك. هات جافيل. نحن بدون جافيل. محمد فروخ. لازانيا هذيك. والله عندنا كنجلش لحم مفروم ما تكنجلش يا مدام. لا شوف هذا poubelle كبير هذا. Sachet poubelle. Poubelle. هذيك poubelle حط فيها المحجوز هذيك. يا poubelle. هات. خليهم غادي باش سامحني. ما تحطش في ال poubelle، حط عليه غادي اسمعني. خليهم هنا، حط فوق كل الجفال وخليهم من بعد هو يتصرف. استنى لا ما كانش. تو هو من بعد يتصرف. تو العملية هذه شنو تتسمى اللي تصير تو؟ ثلاثة على عين المكان. مواد غذائية غير صالحة للاستهلاك. طبيبه شافتهم توا قد كانوا ليس بالهم congelé. فما اواني معناها تابعين المحل ما نجموش نحجزوهم باش هما تو من بعد ينحيوا. الاواني نتاعهم ويستعملوا، وهذاك اللي الحاجز وزنه واعطيه فيه. الله يبارك الله يبارك. هما normalement 3 4 jours مدام زاني. والله مش دار من غير ما يوزن الاتلاف direct. لحظة بس. لا قديش كيف كله. ممنوع. علاش مش مغطي؟ علاش كل شيء لازم conservé؟ ما نحطوهم لهنا نحن خلي مدام الكل. هاي هذيك خبز. لا لا هذوما اللي ما تدوش عليهم جافيل، هذوما جدد على الكريم، هذوما اصحاب اخرين. هذوك وحدهم، هذوك جدد، هذوك هذوك بركة تنحط شنو الاخرين حط عليهم جافيل. لا لحظة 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 مدام، الاخرين حاطين عليهم. مدام هذوما قالت لي congelés عندهم 3 ايام. اي للاتلاف للاتلاف مش معناها هذوكم ال congelés، هذوما ماهمش congelés، هذوما ماهمش congelés، يعني ما حطيت شوفوا مدام. هلا سي عندك وقتاش حطيتوا يا مدام؟ هذايا من ال congélation عملتوا décongélation. Congelé congelé هذايا décongélation. شوف هذا، شوف هاي خذ جنب. انا مش مغطي ممكن بالوقت توا حطوا لك كسر هذه كلها. هاتي اعمل له سيلوفان، اعمل له سيلوفان. انا نسلفنوا مدام، نسلفنوا مسلسل. باهي OK سلفن باهي. OK déjà مسلفن انا مدام راكم مسلفنين، راكم مسلفنين من غادي. هذه برك السيلوفان، واحدة برك تشتر ماهوش مسلفن. باهي. مسيو رانا نحن نخدموا يعني كيفاش نتبعوا. هذوما من ال congélateur حطيتوهم من هون décongélation باش تخرجوهم لل client اللي هي حاجة ممنوعة. اخدم حط في القاع باش ما تمسش بعد على ريت. هذايا ما عليهاش date، هذايا خرج من ال congélateur تعمل له في ال décongélation، فهمت؟ ما تعرفش على روحك حتى وقتاش عملت ال congélation. لا والله ليه 6 6 و8 14 6 6. زيد هات الشفاف.